تعالوا نعمل look العيون هذا في اغلى palette عندي، هاي الناتاشا دينونا golden palette، كثير حلوة، وهي أول palette من ناتاشا دينونا بجربها. فيش makeup artist بتعرفش ال palettes تاعون ناتاشا دينونا، هن أعلى جودة في السوق. رح أعملكم swatches لقسم من الألوان. Yes yes، صراحة عملت فيها look خفيف هيك بني smoky وفيه شوية gold. الألوان wow. رح أبلش بأول لون أحطه في كل كسرة العين وبدمج شوي لبرا. فرشاية أصغر ولون أغمق، وكمان بفوته في كسرة العين، وببلش أغمق العين شوي شوي، أصغر بعد وأغمق بعد، وكل شوي ارجع وادمجه في اول فرشاي. بحط هذا اللون على الجفن، لكم احلى اللمعات. بحط من اللون الفاتح هون، اما عشان بديش اياه يكون كثير فاتح فبستعمل اول فرشاي وبدمجه. بخلط هذول اللونين وبحطهن على خط الرموش من تحت. كحل بني في قلب العين، وبحط نتفة على الاخر وبسحبه زي ايلاينر. فرشاية صغيرة بدمجه، نفس اللون بدمجه كمان من تحت. زيد من الذهبي على الجفن. مسكارا. Wow، حبيت كثير ال palette، بتهبل، الدمج كثير سهل فيها، ال pigment كثير قوي، عن جد من احسن palettes جربتهم. تقدروا تعمل فيها مليون look، perfect فوق العين.